جمعية النهضة في عند التزام تنور دروب الناس بليالي الظلام، بيوم التناغم جمعتنا بالهجر بشعوب حد شعوب تنعيش بوئام، شمع التسامح ضوت بغربة عمر تتفهم الإنسان يمشي باحترام. بنيوزيلندا الموت خيم والغدر، هلا كمان في نيجيريا ونيوزيلندا في غدر، قتلوا بشر عم يحلموا يعيشوا بسلام. أكبر جريمة ترتكب بها العصر تا أوصف المجرم ما في عندي كلام. جنون التطرف زاد تا صار القدر يخجل من الموت وضحايا الانتقام. إنجيلنا وقرآننا مصدر فخر، مصدر محبة واتحاد وانسجام. لا يقتلوا باسمهم ولا يزيدوا القهر ولا يشوهوا الأديان تا يعم الكفر. إجرام يقضوا على البشر إجرام. ليش الكره؟ ليش الضغينة والحروب؟ وليش الشعوب بتفرح بموت الشعوب؟ الله خلقنا وقال عيشوا بهالدنيا من دون بغض من دون تعصب او ذنوب. جينا عسدني من زمان الولدني، عشنا وشمس الحب ما بتعرف غروب. وجهي بوجهك كل ايام السنة ولك انت جاري، انت ستار العيوب. بغداد هون وهون لبنان الهني، لازم بآيات المحبة نغتني ونعيش اخوي قلوبنا اشرف قلوب. شكرا.